طبعا هسه بيش ساعة بعد وقت، فحبينا نسحر سحور ثاني لان جعنا. يلا شباب تفضلوا السحور قبل لا يصح امساك. والله اخر شو الله ويبا ريحة البيض. يلا يا بالسحر السحر. اللهم صل على محمد وآل محمد. يعني هاي السنة اعتبرها انا من يعني اكثر سنة مطرت مطر صيف. ذكرتني باغنية تحكيك مطر صيف. اعتقد كلكم تتذكرون ستورياتي من رمضان العام، او كل سنة انا اسوي ستوريات قبل الفطور اعلمكم الطبخ كنت واشهيكم على شنو تاكلون بالفطور. اليوم الحد شنو؟ تشريب لحم. تشريبة لحم. شلون؟ الريحة وفوق، انا قاعد بالغرفة، الله شاهد، بالغرفة طقت بخشمي، ردت انام ما قدرت، نزلت اصورها حتى ارتاح. العافية، الف عافية. يعني شنو هالمنظر والرائحة الجميلة. بعد شنو اكو غير هذا الشيء؟ اكو شغلات غريبة وعلى جديدة؟ الشوربة بعدني ما مسوي. شربونها. هسه راح اسوي شوربة. الله، قاعد احب سوالف رمضان. هاي عدس؟ إيه، خليه يستوي واسوي لها شوربة. نعم، بارك الله فيك. طبعا هسه نطلع بالسيارة ناخذ لنا فرة على مود شوية نخلص الوقت حتى ما نحس. فأنا أنصحكم إذا أنتم هسه تحسون بجوع بعطش حاولوا تلهون نفسكم زين، أحسن من ما تفطرون.